كتير بنشوف مشاريع ضخمة بتبدأ بحماس كبير، بس بتلاقي صعوبة تتكيف مع أي تغيير. النهاردة هنفك شفرة السكرام، إطار العمل اللي غير شكل إدارة المشاريع، خصوصاً في عالم متطلباته بتتغير أسرع من أي وقت فات. زمان كان في طريقة اسمها البلان دريفن، يعني خطة ثابتة ومحكمة من أول يوم لآخر يوم. بس دي كانت بتنفع لما الدنيا تكون مستقرة. النهاردة ظهرت الآجايل، ودي طريقة بتعتمد على فرق بتنظم شغلها بنفسها، تخطيط لفترات قصيرة وقدرة رهيبة على التكيف مع أي جديد. السكرام هو أشهر تطبيق عملي للفكرة. طيب، في شرحنا النهاردة هنبدأ الأول بفهم المشكلة، ليه كنا محتاجين طريقة بناء أحسن، وبعدها هنتعرف على السكرام نفسه، هنقابل الفريق بتاعه ونفصص دورة عمله اللي اسمها السبرنت، وفي الآخر خالص هنشوف ليه الطريقة دي ناجحة ومكملة لحد النهاردة. يلا بينا نبدأ بالجزء الأول ونشوف إيه المشكلة أصلاً في التخطيط التقليدي. الفكرة إن إدارة المشاريع التقليدية مبنية على افتراض إننا معانا رؤية كاملة وواضحة للمشروع من البداية. بس في الحقيقة، خصوصاً في عالم السوفتوير، المتطلبات بتتغير. العميل نفسه ممكن يكتشف إنه عايز حاجة تانية خالص في نص الطريق، وهنا بقى الخطة الثابتة دي بتتحول من ميزة لمشكلة كبيرة. وهنا بالظبط بيجي دور السكرام كحل للمشكلة دي. خلينا نفهم بقى، إيه هو السكرام ده؟ السكرام هو إطار عمل أو فريمورك، هو جزء من عائلة الأجايل الكبيرة. مهمته إنه ينظم المشاريع ويخلينا شايفين الشغل بيتقدم إزاي بوضوح. أهم كلمة هنا هي إطار عمل، يعني هو بيديك الهيكل الأساسي والقواعد، لكن مش بيفرض عليك تشتغل إزاي بالتفصيل. طيب، مين هم الناس اللي بيشتغلوا بالطريقة دي؟ وإيه الأداة اللي بيستخدموها عشان ينظموا كل الشغل ده؟ يلا نتعرف على فريق السكرام. أول وأهم شخصية هو البرودكت أونر. ده نقدر نعتبره صوت العميل جوه الفريق. هو اللي بيحدد المنتج محتاج إيه ويرتب أولويات الشغل، وبيبقى مسؤول عن قائمة المهام الكبيرة. باختصار، هو اللي بيجاوب على السؤال إيه وليه. وأخيراً، الأداة الأساسية البرودكت باكلوج. دي ببساطة هي قائمة كل حاجة محتاجين نعملها في المشروع. هي المصدر الوحيد والحقيقي لكل الشغل، ومترتبة حسب الأهمية اللي بيحددها البرودكت أونر. بعد كده عندنا فريق التطوير، ودول بقى هم الصنايعية اللي بيحولوا الرؤية دي لحاجة ملموسة. الفريق بيكون صغير، مش أكتر من 7 أفراد، وده ليه سبب مهم، عشان التواصل يكون سريع ومباشر. والأهم من كده إنهم ذاتيي التنظيم، يعني مفيش مدير فوق راسهم بيقول لهم يعملوا دي إزاي ودي إمتى. لأ، هم كفريق بيقرروا أحسن طريقة ينفذوا بيها الشغل. ونيجي للدور الثالث اللي دايماً بيحصل في لخبطة، وهو السكرام ماستر. ده مش مدير مشروع بالمعنى التقليدي خالص، فكروا فيه كأنه مدرب الفريق أو حارس العملية. مهمته مش إنه يدي أوامر، مهمته إنه يخدم الفريق. بيشيل أي عقبات ممكن تقابلهم، بيحميهم من أي طلبات أو تدخلات من بره، وبيتأكد إن قواعد لعبة سكرام بتتلعب صح. قلب السكرام وكل حاجة بتدور حواليه هو حاجة اسمها السبرنت. ببساطة دي فترة زمنية قصيرة وثابتة، غالباً بتكون من أسبوعين ل4 أسابيع. في نهاية كل سبرنت الفريق لازم يكون مخلص جزء شغال من المنتج النهائي. وفي نهاية كل سبرنت بنوصل لأهم مخرج في العملية كلها، ال Potentially Shippable Product Increment. ده مصطلح كبير معناه حاجة بسيطة: جزء من المنتج النهائي شغال ومكتمل 100% وجاهز للتسليم للعميل لو حبينا. سؤال منطقي جداً هنا، الفريق بيعرف منين ياخد كام مهمة في السبرنت الواحد؟ الإجابة في مقياس اسمه الفيلوسيتي أو السرعة. الموضوع بسيط، الفريق بيبص على السبرنتس اللي فاتت وبيشوف إحنا في المتوسط بنقدر نخلص شغل حجمه حوالي 30 نقطة. الرقم ده مش عشان نحاسب بيه حد، لأ، ده عشان نعرف نخطط للمستقبل بشكل واقعي. مع الوقت الرقم ده بيساعدهم يفهموا قدرتهم الحقيقية ويطوروها. تمام، عرفنا الفريق والأدوات. دلوقتي بقى نيجي للجزء الممتع: إزاي الشغل بيتحرك من مجرد فكرة في قائمة المهام لحد ما يبقى منتج حقيقي في إيد العميل. الرسمة اللي قدامنا دي بتلخص دورة السبرنت الكاملة. ممكن شكلها يبان معقد شوية في الأول، بس متقلقوش خالص، إحنا هنمشي فيها خطوة خطوة عشان نفهم كل جزء بيسلم للتاني إزاي. أي سبرنت في الدنيا بيمر ب5 مراحل أساسية. بنبدأ بمراجعة الشغل المطلوب، نخطط للسبرنت، ننفذ الشغل ده، نراجع اللي عملناه، وفي الآخر نطلع بجزء شغال من المنتج. القصة بتبدأ لما البرودكت أونر يرتب قائمة المهام الكبيرة حسب الأهمية. بعدها الفريق كله بيقعد معاه ويختاروا أهم الحاجات اللي يقدروا يخلصوها في السبرنت اللي جاي. الشوية دول بيتحطوا في قائمة صغيرة اسمها السبرنت باكلوج، ودي بتبقى خطة عمل الفريق للأسبوعين الجايين.
وطول ما السبرنت شغال الفريق بيتقابل باليوم في اجتماع قصير جدا حوالي 15 دقيقة اسمه الديلي سكرام. الهدف منه إن كل الناس تبقى عارفة إيه اللي بيحصل ولو في أي مشكلة تظهر وتتحل بسرعة. الاجتماع ده بسيط جدا، كل واحد في الفريق بيجاوب على 3 أسئلة بالظبط: عملت إيه امبارح، هعمل إيه النهاردة، وهل في أي حاجة معطلاني. الإجابات دي بتخلي الفريق كله متزامن مع بعضه طول الوقت. وهنا بتظهر الفايدة الحقيقية للعميل. العملاء بيشوفوا أجزاء من المنتج بتتسلم لهم في مواعيدها المظبوطة ويقدروا يجربوها ويدوا رأيهم فيها بدري، والأهم مفيش مفاجآت في آخر المشروع إن حاجة مش هتخلص في وقتها. طيب كل ده جميل، بس خلينا في الجزء الأخير نلخص ليه طريقة السكرام دي بتنجح قوي في العصر الحالي وإزاي قدرت تتأقلم مع الظروف الجديدة. بصراحة قوة السكرام بتتلخص في كام نقطة. أولاً بيكسر الشغل الكبير لأجزاء صغيرة نقدر نركز فيها. ثانياً بيدينا مرونة خرافية عشان نتكيف مع أي تغيير. ثالثاً بيحسن التواصل جوه الفريق جداً، والأهم من كل ده إنه بيضمن تسليم قيمة حقيقية للعميل كل شوية، وده بيبني أهم حاجة في أي مشروع: الثقة. والجميل في السكرام إنه كمان عارف يتطور. مع انتشار الشغل عن بعد ظهر مفهوم الديستريبيوتد سكرام اللي بيستخدم أدوات زي الفيديو كونفرنس وبرامج التواصل عشان يفضل فعال حتى لو الفريق كل واحد فيه في بلد. وده يوصلنا لسؤال أخير نفكر فيه: لو اعتبرنا المشاريع المعقدة دي رحلات طويلة، يا ترى الأفضل يكون معانا خريطة مثالية لعالم اتغير وما بقاش موجود، ولا يكون معانا بوصلة دقيقة تساعدنا نعرف طريقنا في العالم ده على حقيقته دلوقتي؟